السلام عليكم. Une autre fois الغالب حبسونا بارابور ال 40 مينوت اللي عندنا وكنزيدو نكملو فيه ان شاء الله. على ربي ما يزيدوش يحبسونا قال من 40 مينوت. الوغ كنا ديجا نحكيو على لا جيستيون دي زوتيليزاتور وشفنا لا نوسيون دو جروب. الوغ لا نوسيون دو جروب toujours في لا بارتي ايدونتيتي شفنا بروجي شفنا يوتيليزاتور كرينا حنايا ديجا ان بروجي نقدروا نكريو ان يوتيليزاتور داكور. وهنا لا كرياسيون تاع اليوتيليزاتور سي اون كرياسيون سامبل ما عندهاش فريمون هناك احنا نديرو المود باس يقول لك كان شوا تاع ان بروجي بريليمينير احنا ماش راح نعطيوه وهنايا مومبر سي مومبر جيست سون اكتيفيتي. تفكروا معايا باللي هذا اليوتيليزاتور ما عطينا حتى اكسي. واش رايحين نروحو نديرو دركا رايحين ديكونيكتاو وندخلو بنوفو يوتيليزاتور اللي كليناه You are not authorized for any project or domain. واش معناتها؟ معناتها لا كرياسيون دان يوتيليزاتور وحده ما غاديش تعطيكم لوطوريتي باش تاكسيديو لا بلاتفورم مالغري كو عندك كونت ومود باس في كيستون. خاطش كي تجي في الداشبورد وتجي تاوتونتيفيا لي زانفورماسيون تاعك راهم في كيستون en utilisant les API ils demandent l'autorisation les d'autres services وما راكش مونسيوني كامل عندهم. تما هنايا اوبليجي واش راح دير نعاودو اون طونكو ادمين ندخلو soit modifier l'utilisateur soit modifier le groupe plutôt le projet. donc حنا نرجعو لهنايا identité projet démo live وهنا في les utilisateurs gérer les membres رايحين نزيدو له اليوتيليزاتور اللي زدناه بدات هذا في بارتي من هاد اليوتيليزاتور. تسمى هاد اليوتيليزاتور كي يدخل عنده اكسي لهاد البروجي داكوغ. ماش رايحين نهضرو هنايا على الكوطا وشحال عنده لي ريسورس داك سي ان اسبي افونسي نبديو غير بشويه بشويه. الوغ لهنايا نعاود ندخلو اون طونكو يوتيليزاتور سامبل ولا هنا دركا عندي ان اكسي افيك دي انفورماسيون على لي ريسورس اللي راهم مدمني. بور لانستون ما عندي اوكين انستانس ولا انستانس هي ماشين فيرتويال. حنا ما يهمناش بور لانستون لا ماشين فيرتويال لي زوتيليزاتور. شفنا لا نوسيون دو يوتيليزاتور كاين تاني لا نوسيون دو جروب. الوغ هاد لا نوسيون دو جروب زادوها من لا فيرسيون دابي 3 من ابي في 3 وين زادوا la notion de groupe. Au fin de compte, c'est juste une collection d'utilisateurs dans un domaine. D'accord? C'est comme si راحنا نحكيو على un utilisateur والجروب sur Linux. تقدروا تutiliser la ligne de commande باش تكريوها OpenStack group create ولا تutiliser l'interface web. انا سكو جو ريكوموند واحد يتعلم بوكو بليس سي ال ار داكوغ باسكو لي زاكسي ويب دي فوا ما فيهمش كامل لي فونكسيوناليتي ديجا واحد ما يقدرش. الوغ كاش نزيدو لي ريسورس الوغ
كي نحكيو على لي زوتيليزاتور، هي جينيرالمون كي تحكي على اوتيليزاتور معناتها تحكي على واش يقدر يدير هذا الاوتيليزاتور. واش معناته؟ معناته واش هما لي رول اللي يقدر يلعبهم هذا الاوتيليزاتور. الوغ une fois authentifié في السيستم، d'accord, un utilisateur عنده un accès sur les services OpenStack. وهذا l'accès elle est basé sur les autorisations اللي عطاهم لك au moment de la création. alors واش حكينا حنا ديجا باللي كاين دي رول بار ديفو اللي يجيو اللي هما ادمين، هو سي ان رول اللي فيه تو لي privilèges possibles pour un utilisateur, d'accord. كي نمشو par exemple نشوفوا لي رول، ندخلوا بادمين، اوثنتيفياو، كي نجيو لهنايا دركا ايدونتيتي، وهنايا كاين لي رول نتاعنا، داكوغ. يقدر واحد دركا يشوف ان رول ايديتيه، باغ اكزومبل هاد لو رول اوبس نحط بروجي ديمو لايف utilisateur hop. وهنايا attribute role. alors là احنا واش رانا معاتريبينا ان رول سامبل اللي هو membre، داكوغ. واحد يقدر يوتيليزي دوتر رول على حساب واش عندنا في لا ليست لهنايا، داكوغ. هنا سي دي رول اللي نكريوهم سي فو فواي لهنايا في الانترفاس ويب، ما تجيش نقدروا نشوفوا حاجه كبيره في لي رول، ils sont gérés beaucoup plus بلا لين دو كوموند. تما هنايا تروحوا تكونوا في لوبليغاسيون انكم تروحوا لا لين دو كوموند باش تجيريو لي رول، داكوغ. لا لين دو كوموند باش تجيريو لي رول. باغ اكزومبل كي تشوف نتايا ان utilisateur، كاين حاجه هاد l'utilisateur سي فو روماركي لهنايا كاين يحكموا l'utilisateur يوزر، تكرينا دركا بويدا، داكوغ. حنشوفوا غير حاجه باسكو هادي تري امبورطون تستحقوها. كي تدخلوا بلوتيليزاتور عندكم لوثنتيفيكاسيون نتاعو، داكوغ. لهنايا سي لونسومبل على les informations d'utilisateur, mais le plus important que jusqu'à présent حنا هنايا نقدروا غير utiliser des accès web. ما راش عندي des informations comment authentifier l'utilisateur en utilisant la ligne de commande. Pour avoir le fichier source نتاعي en tant qu'utilisateur، واش لازم ندير؟ لازم ندخل في la ligne de commande plutôt l'interface pour la première et deuxième fois pour la ligne de commande، وعندكم fichier OpenStack RC، وهنايا راح يجيب لكم des informations على le fichier اللي راهو. الو غادي نرفدو نحطو عندكم ديريكتومون باش تشوفوه. هذا سي ديمو، جو بارطاجي معكم لا كونسول. نكريو لو فيشي باغ اكزومبل بويدا rc directement.sh وجو كول وجبت لهنا. هذا سي لو فيشي اللي عطاته لي l'enregistrement تاع au niveau de mon authentification. لهنايا نعاودو نوليو. الوغ حنا جبناها منا
صحيح واحد دوموندي لي باش سوا اونجستريه ولا نوتيليزيه كيما هو. انايا حليته بلو فيشي، حليته بان فيشي داكور ديريكتومون اون ليديتور وكوبييت لو كونتوني تاعو وحطيته لهنايا صحيح. واش فيه دي زانفورماسيون على كومون سوتونتيفي وين ندخلو لو مود باس نتاعي ايتو داكور. هادو سي دي زانفورماسيون ديريكتومون. دروك كنسورسيو لو فيشي. واش دوموندنا هنا؟ Alors la différence بينه وبين le deuxième, c'est que les autres intègrent les mots de passe directement. هذا دركا si je fais un sudo cat تاع keystone demo راح تشوفوا باللي المود باس كان ديجا تكريه صحيح. لهنا محطوط اون كلير. بار كونتر في الدوزيام اللي كريناه لو مود باس وش هو؟ سي ان مود باس اللي لازم تدخلو اون يوتيليزون لا لين دو كوموند. اون يوتيليزون لا لين دو كوموند تسمى واحد باش ايفيتي لانتيراكسيون. واش لازم يدير؟ يبدل هذه لهنا ديريكتومون اكسبورت ويحط المود باس لهنايا يولي اوثنتيفيا ديريكتومون. سي بون هاد لو بوين. هذه كامل غير جيستيون ديوتيليزاتور. Est-ce que vous avez des questions sur la gestion des utilisateurs? Alors, c'est bon les utilisateurs. ما عندكم aucune question. هي ماشي حاجة صعيبة مي هادو اللي فوندامونتو لازم هاد الصوالح تعرفهم قبل لا تعرف حاجة أخرى. لا فيديو نبارطاجيوها ان شاء الله كي نكملوا ان شاء الله داكوغ. راح تكون بارطاجي ان شاء الله. الوغ بيسك ما عندكم اوكين كاستيون على هذه راح نشوفوا. قلنا كاينه نوسيون دو زوتيليزاتور ولا كان روماركيتو لوتيليزاتور كي يدخل بار ديفو عنده دي كوطا شحال عنده من ريسورس شحال هاد لي كوطا يديفينيو بار ديفو. الوغ وين ديفينيوهم بار ديفو ولا وين نجيريو هاد لي كوطا لور دو لا كرياسيون؟ كي تدخلوا اون طونكو ادمينستراتور عندك لو بريفيليج ادمين تروح الادمين سيستم ونشوفوا ديفولت فاليو ولا لي فالور بار ديفو. كي تشوفوا هنا لي فالور بار ديفو واش معناتها؟ معناتها ان جروب دو سيرفر 10 لا رام عندك لو دروا chemin de longueur de chemin de fichier injecté عندك le droit في 10 instances خمسة تاع لي سي بي بليتو 20 سي بي ولي فيشي 5. الوغ هذه الكوطا في الكمبيوت وعندك كوطا في الفوليوم وكوطا في الريزو. الوغ سي vous voulez mettre à jour هاد لي فالور هنايا كاش حنا نجيريهم على حساب واش عندنا. باغ اكزومبل انايا عندي دروك 16 جيجا درام. انا واحد نورمالمون قال عندك لو دروا دو انستونس وما تديش اكثر من 4 تاع لي سي بي يو. دبر راسك بهم. عندك 2 تاع لي سي بي يو كون راسك بهم. لا رام سيد راه بايت دي 51 جيجا. كان تاعي عندك باغ اكزومبل 2048 عندك 2 جيجا درام. طيب الوغ هادو سي
Les clés aussi, la partie c'est les clés à créer pour authentifier. Le reste نقدروا ماشي حاجه كبيره اللي نقدروا نشوف فيها. تسمى هنا لي فوليوم لي ديسك اللي تقدر تكريهم. عندك لو دروا في 2 ديسك ولا طاي 1 تيرا. انا نعطي له لا طاي تاع 5 جيجا. باغ اكزومبل انستانس دو فوليوم comment instancier le volume ou je vais mettre à jour les informations par défaut تاع السيستم. وهنا راكم تشوفوا لهنايا le nouveau quota اللي تابليكا. كي نمشي ندخل avec un utilisateur déjà créé. شحال عنده من انستانس 2. شحال عنده من في سي بي 2. هذاك الخير والنعمه اللي كان فيها قبيله راح تروح. اكور تاع 1 جيجا 1 تيرا دو ستوكاج و20 في سي بي و 50 جيجا درام. حنا الحال حال الله نعطيوه زوج وهادو بالك من بعد نقصوا له ما غير باش ما الوغ هادي لا جيستيون دو ريسورس. الوغ واحد اللي يخدم بلا لين دو كوموند يقدر يوتيليزي نكون نبارطاجي معكم لا لين دو كوموند. يقدر يوتيليزي توجور اوبن ستاك كوتا. داكوغ show وهنا تو لي كوطا اللي راهم عندكم. واحد قادر يدير جوست ديفولت. وهنا لافيشاج بليز او موان تعاود تسقدها. الوغ هذا سي واش راه عندكم كوم فالور بار ديفو. لي بور تشوفوا احنا قبيله ما توشيناش لي لا رام هاوشا توشينا لي روتر ما توشيناهمش. لي جروب سيكوريتي عاد نوليو عليهم بال ما شفناهمش. السيكوريتي رول تانيك لو مومبر سوبنات شحال يقدر يدير من سو ريزو. الموانزا معناتها إليميتي. داكوغ الموانزا معناتها إليميتي. اوكي. الوغ هذا سكي كونسيرن لا جيستيون دي كوتا. لا جيستيون دي كوتا. الوغ دو كل واحد وكاش يحب يجيريها. كي تكري ان بروجي واحد يقدر يروح بعيد كي يكري بروجي ابديتي لي فالور بار ديفو اللي عنده. دوك نولو نديرو باغ اكزومبل ان بتيت ديمونستراسيون. سيبوزون كو انايا راح نكري ان بروجي جديد. راني بيوتيليزاتور سامبل نبدل ندخل بادمين وراح ندير ان بروجي ولا الموديفي ان بروجي اون تيرم دو ريسورس. الوغ عندي لي بروجي تاعي لهنايا. الوغ لهنايا جيري لي مومبر وكاين جي ايديتي لي كوطا. هذيك اللي درناهم سي لي كوطا بار ديفو. كي نجي لهنايا نروح لديمو لايف باش نشوفوا لي كوطا تاعو. دوك هنايا لي زانفورماسيون اللي تابليكاو عليه هو عطيناه دوز انستونس. هنايا نقصولو باغ اكزومبل غير ليه. داكوغ تشفاو بلي راهو عنده لو دروا في اون انستونس. سي اون في la connexion avec Demo اللي on n'a pas touché
هذاك ليوتيليزاتور ديمو ما خربناش في البروجي تاعو. هنا راح نشوفوا بلي عندهم ابليكي عليه لي فالور بار ديفو، عنده دو انستانس وعنده دو سي بي. لكن ليوتيليزاتور اللي كريناه وافكتيناه للبروجي ديمو لايف، هذاك اللعب راح يتبدل عنده، لخاطرش البوليتيك دو كوطا اللي درناها تبدلت، ورحنا غير هذاك البروجي بدلنا له الكوطا تاعو، قلنا له بلي ليوتيليزاتور لي زوتيليزاتور اللي راهم افيكتي لهذاك البروجي اون توكا لو بروجي فيه اون سول انستانس، معناتها لا حليت انايا هذاك البروجي افيكتيتو دو زوتيليزاتور، لي دو زوتيليزاتور وكان واحد منهم ياكسيدي للبروجي ويكري اون انستانس، الدوزيام عليه الله تما يدبر راسو هو من بعد كومون جيري لي ريسورس نتاعو. حنا اون اكزاجيري من درنا وحده، مي سي جوست هنايا بوغ لا سيميلاسيون ليكزومبل. ولا واحد يقدر يوتيليزي لا لين دو كوموند. لا لين دو كوموند قلت لكم سي لو تروك لو بلو فاسيل. Est-ce que vous avez des questions تاع دركا؟ ايوه انا بدي دركا انا بدي نبوزي لي كاسيون باسكو راكم بدي راكم الحمد لله فاهمين. انا عندي ان يوتيليزاتور، هاي ان سول يوتيليزاتور، وعندي 4 تاع لي بروجي. السؤال تاعي اسكو هاد ليوتيليزاتور نقدر نافيكتيه 4 تاع لي بروجي؟ لا بليبار فيكم قالوا وي. دروك خصنا نبوزيو لا كاستيون كاين لامباكت كي نكرييو ان يوتيليزاتور ونافيكتيوه لبليزيور بروجي. هشام كيفاش تضيع تاع لي ريسورس؟ هنا ما راك تضيع اوكين ريسورس، خاطش بروجي صاي بروجي واش راكم تحكيو ريسورس، باسكو حنا هنايا لي ريسورس راكم تحكيو على لا بلاتفورم، ولا لي ريسورس راكم قاصدين بهم الكمبيوت والنتورك والفوليوم، باش ما تقعدوش تخلطوا بين ما تخلطوش بين اوبن ستاك كلوجيسيال صاي كبرنامج ولي ريسورس اللي يجيريهم هذاك اللوجيسيال، سي دو تروك ديفيرون. خاص لا عندك 20 سي بي و1 تيرا دو ميموار و 3 بيتا دو ريسورس، هذه حاجه. ولي زوتيليزاتور اللي راك تكريهم في لي باز دو دوني نتاع اوبن ستاك، صاي راك تكريهم في لي باز دو دوني تاع اوبن ستاك. قادر يصرى ان كونفلي في ليوتيليزاسيون تاع لي ريسورس اونتر لي زوتيليزاتور تاع سينكرونيزاسيون. كيفاش بروبليم سينكرونيزاسيون؟ Alors ça rate, déjà c'est tout dépend le rôle de l'utilisateur. C'est une information très importante puisque هنايا ما تنساوش généralement كي نقولوا un projet اللي فيه plusieurs utilisateurs، c'est un projet اللي فيه plusieurs utilisateurs معناته c'est sûr et certain يكون كاين واحد اللي يجيريهم ادمينستراتور. هذه لا جدال فيها، لازم يكون اون فاسون توجور افيكتيو لادمينستراسيون تاع البروجي لكالكان هو اللي عنده لو دروا. من بعد غادي نعطيه ميم في لي دروا هو اللي يكري ليزوتيليزاتور، ماشي لو ريسبونسابل نتاع لو ريسبونسابل نتاع لا بلاتفورم. الوغ هذا غروسو مودو اليوم شفنا بوكو بلوس لا جيستيون دي utilisateurs ou des ressources. شفنا la notion de projet, la notion de rôle, la notion de user, la notion de groupe, la notion de ressources. وفي la notion de ressources شفنا
وش معناتها كوطا، وكاش نغيروا الكوطا بصفه عامه كاع للبلاتفورم، وكاش نغيروا الكوطا باغ بروجي. شفنا باللي لي زوتيليزاتور كاين بليزيور تيب دوتيليزاتور، اشهرهم ممبر وادمين. ممبر سي ان يوتيليزاتور سامبل، وادمين سي ان يوتيليزاتور اللي عنده دي بريفيليج دادمينستراسيون. داكوغ. الوغ شفنا حاجه واحده اخرى تاني، شفنا حاجه واحده اخرى ونسيتها، شكون اللي فكرني بها؟ شفنا لي رول هذا مش فكرت. شفنا الديمو هذيك في الانستالاسيون. يا مهدي تعال فكرتها، درت لي ديمو طارت لي من راسي عاود. شفنا لا فاسون كومون انتراجي افيك لا بلاتفورم. قلنا سوا اون يوتيليزون الانترفاس جرافيك اللي هي الويب، وهذه ما فيهاش بروبليم، ولا نيوتيليزيو لا لين دو كوموند. كي نيوتيليزيو لا لين دو كوموند يفو ان فيشي اللي فيه لي زانفورماسيون بور سوتونتيفي لي زابي كايستون، وهنا يكون عندكم سو فورم ان فيشي سكريبت ولا ان فيشي دو كونفيغوراسيون اللي لازم تسورسيوه ولا تيكزيكوتيوه باش تدخلوا اون طونكو يوتيليزاتور لا بلاتفورم بلا لين دو كوموند. ونعاودوا نانسيستيو على حاجه واحده اخرى، انا جو ريكوموند دوتيليزي لا لين دو كوموند احسن من الانترفاس جرافيك. الانترفاس جرافيك كاين دي فوا دير دي زيتاب تنسى كاع من بديت، وهكذا ما تعرفش ميم با تعاود واش درت. وال40 مينوت الزاوجة للاسف راح تروح وانا غادي نروح. وليد هاد الفيديوهات كامل مسجلين ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.